السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. بالنسبه للفيديو اليوم هو يخص المستوى الاولى اعدادي سواء المسلك الدولي او المسلك العام. بالنسبه للدرس اليوم غيكون الدرس السادس اللي هو الدرس ما قبل الاخير في الكهرباء اللي هو كيهضر على قانون العقد وقانون اضافيات التوترات، الوا دي نود الى الوا داتيفيتي دو طونسيون. صافي، اول حاجه عندنا هنايا سنعرف في المونتاج اون سيري تركيب على التوالي، في المونتاج اون ديريفاسيون. قبل ما ندخل ندرس قانون العقد وقانون اضافيات التوترات غندير واحد التذكير حول التيار الكهربائي والتوتر الكهربائي، لان هما اللي عندهم علاقه بهاد جوج ديال الدروس. بالنسبه للتوتر الكهربائي لا طونسيون الكتريك كنرمزو له بالحرف او، الوحده ديالو هي الفولت. بالنسبه للانتونسيتي شده التيار لانتونسيتي دو كورون الكتريك كنرمزو لها باي، الوحده ديالها سون اونيتي هي الامبير، الوحده ديالها هي الامبير. بالنسبه لجهاز القياس هو امبير متر كنرمزو له بالدائره فيها حرف واللي يركب على التوالي. بالنسبه للجهاز في الفولت متر يقوم بقياس التوتر الكهربائي ويرمز له بالحرف في داخل دائره ويركب على التوازي في دارة كهربائيه. بالنسبه عند التركيب على التوالي والتركيب على التوازي غنشرح البرانسيپ ديال التجربه. شنو هو الهدف من التجربه؟ هو نقوم بقياس شده التيار في التركيب على التوالي والتركيب على التوازي، ثم المرحله الثانيه نقوم بقياس شده التوتر الكهربائي في التركيب على التوالي والتركيب على التوازي. Bon, premièrement, on va mesurer l'intensité du courant électrique dans le montage en série. Après, on va voir pour le montage en dérivation. La même chose pour la tension électrique, on va le mesurer dans le montage en série, après le montage en dérivation. Et on va conclure et on va faire une synthèse. D'accord? Bon, premièrement, أول حاجة غنعرف تركيب على التوالي. غادي نشوف هنا عندنا عمود، عندي واحد المصباح، غنقوم بقياس شدة التيار الكهربائي الخارج من العمود، ثم بعد ذلك نقوم بقياس شدة التيار الكهربائي بعد مروره بالمصباح. نلاحظ على أن إي واحد كتساوي 0.5 أمبير، إي جوج كتساوي 0.5 أمبير. إذا عندنا إي واحد وإي جوج نفس القياس. علاش؟ لأن قلنا حنا شدة التيار الكهربائي كنشبهها بواحد الغيفيار بحال واحد النهر كيدوز بواحد الاتجاه واحد، هو هذا المسلك ديالو. يعني أن شدة التيار اللي غتكون هنا إلا غتكون هنا بحال النهر، نفس النهر يمر من المنزل الأول مثلا المنزل الثاني، نفس الدائره او نفس الحلقه. في الحاله هذه غنقول اي واحد كتساوي اي جوج، كذلك تساوي شده التيار اي الرئيسيه اللي خارجه من العمود. اذا اي 1 ايتيغال اي 2 ايتيغال اي. علاش؟ لان قلنا عندنا المونتاج اون سيري لي زانتونسيتي كيكونوا لي ميم اون تو بوين دو مونتاج، يعني كيكون نفس شده التيار في جميع نقاط الدائره المركبه على التوالي. فهم؟ هذه بالنسبه لشده التيار في التركيب على التوالي. غنشوفوا دابا التركيب على التوازي. في التركيب على التوازي عندنا اي الرئيسيه اللي كتخرج من العمود كدوز من الطريق هذه كتوصل هنا كتجاوب مفترق الطرق. قلنا بحال عندنا شي واد ملي غنوصل لهاد النقطه هذه، هاد النقط هادو كنسميهم عقده فرونسي كنسميها نود. هاد لا نود هذه العقده بحال كنربط شي حاجه. العقده شنو هي كتعرف؟ هي نقطه تتلاقى فيها ثلاث موصلات، يعني ثلاث اسلاك. بالاخر تكون عندي ثلاث اسلاك بحال هنايا عندي سلك هذا وهذا وهذا، ثلاثه ديال اسلاك على الاقل. اذا في هذه الحاله هذه عندنا هذه النقطه هذه بحال عندي مفترق الطرق. اذا غنجي الواد ديالي غنجي الرئيسي اللي هو اي، ها هو اي، غيجي الرئيسي غادي يساوي ملي غيجي هنا غيتفرع الى اثنان. اذا شنو غيساوي؟ غيساوي اي واحد زائد اي اثنان. اذا غيساوي اي واحد زائد اي اثنان، يعني الفرعي الرئيسي غيتفرع الى جوج ديال التيارات، هو اي واحد زائد اي اثنان. اذا في هذه النقطه هذه ديال العقده غنتابعوا نفس الطريق. اذا هاد اي واحد غتسلك هذه الطريق هذه، اي اثنان غتمشي بهذه الطريق هذه. اذا ملي غنجيو هنا غيتلاقاو، غيكون هنايا اي اثنان وهنا غتكون اي واحد. ملي غتجمعوا بجوج غيعطيونا ديك اي الرئيسي اللي غادي يرجع للقطب السالب. اذا هذا القانون هذا كيسموه بقانون العقد. شنو هو قانون العقد؟ اي ان مجموع شده التيار الداخله في العقده يساوي مجموع شده التيار الخارجه من العقده. لان العقده ديالنا هما هادو، كنشوف الاسهم اللي داخلين هما هادو اللي داخلين. اذا داخل واحد شده هي هذه، واللي خارجين من العقده خارجين جوج، خارجه اي واحد واي جوج. كنشوف انا دائما كتبع الاسهم ديالي. اذا اي كتساوي اي واحد زائد اي جوج. ولا جيت لهاد العقده بي، هذه العقده ولا جيت للعقده بي غنجبر بان اي واحد زائد اي جوج لان هما اللي داخلين كيساوي هذا اللي خارج اللي هو اي. اذا في هذه الحاله هذه بصفه عامه قانون نص العقد مجموع شدات التيارات الداخله في العقده يساوي مجموع شدات التيارات الخارجه من العقده. هادشي شفنا في الدرس، والدرس نزلتو في الصفحه ديال الفيسبوك. اذا غنكتبها هنايا مجموع شدات التيارات الداخله في العقده
يساوي مجموع شدات التيارات الخارجة منها. En français, la somme des intensités de courant électrique qui entrent dans l'anode est égale à la somme des intensités qui sortent. D'accord؟ اللي كيدخلوا في العقدة كيساوي المجموع اللي كيخرجوا من العقدة. شحال ما كان عندي؟ مثلا عندي واحد المثال هنا، عندي واحد العقدة هنا فيها 3 ديال الأسلاك. ها هو السلك الأول، الثاني، الثالث، الرابع. مثلا عندي إي واحد، إي جوج، إي ثلاثة، وهنا إي أربعة. كنشوف عندي إي واحد، إي جوج، إي ثلاثة كاملين مداخلين، إذا إي واحد زائد إي جوج زائد إي ثلاثة اللي خارجة منهم هي إي أربعة فقط. إذا كيساوي إي أربعة. في هذه الحالة هذه كتسمى هذا ما يسمى بقانون العقد. هذا هو الدرس الأول، قانون العقد. إذا في التركيب على التوالي، التركيب على التوازي. غندوزو المرحلة الثانية اللي هي قانون إضافية التوترات، لا لوا داتيفيتي دو طونسيون. إذا غادي نشوف نفس الطريقة غنشوف التوتر في التركيب على التوالي والتوتر في التركيب على التوازي. بالنسبة للتركيب على التوالي كنلاحظوا بأن العمود ديالنا عنده 6 فولت، يعني العمود يغذي الدارة ب 6 فولت فقط، 6 فولت. وعندنا جوج المصابيح مركبة على التوالي. ملي نشوف جوج المصابيح مركبة على التوالي كنلاحظوا بأن الإضاءة ديالهم بجوج كتضاعف، السون إكلا كيرجع فابل. إذا هنا في هذه الحالة هذه كأنني كنوزع كل قيمة ديال التوتر حسب المصباح. ولكن عندي جوج مصابيح مماثلة. شنو كنقصد بمماثلة؟ لأن لي دو لومب سون ايدونتيك، يعني فحال فحال، فحال هادي فحال هادي. إذا في هذه الحالة هادي عندي 6 فولت، ألوغ غتقسم بيناتهم جوج، 3 فولت 3 فولت. إذا نقدر نكتب على أن أو ديال العمود كتساوي أو واحد زائد أو جوج. ماشي فحال بالنسبة لشدة التيار. شدة التيار في التركيب على التوالي كيكونوا متقايسين، التوتر العكس ما كيكونوش متقايسين، يكون المجموع. هذا اللي كنسميوها قانون إضافيات التوترات، لا لوا داتيفيتي دو طونسيون. إذا هذا لوا داتيفيتي دو طونسيون شنو غيكون عندنا فيه؟ كنجمع إي واحد مع إي جوج اللي كيعطيوني إي، يعني التوتر ديال العمود كيساوي مجموع التوترات اللي موجودة في الدارة. إذا توتر العمود يساوي مجموع توترات الدارة. إذا U ديال العمود، la tension électrique de la pile se distribue en tout point de la circuit électrique simple. Ça veut dire on ajoute, on fait la somme de chaque dipôle ou bien de chaque récepteur. كل récepteur كنجمع على récepteur ديال كامل باش يعطيوني la tension ديال la pile. D'accord? بالنسبة للمونتاج اون ديريفاسيون، في المونتاج في التركيب على التوازي. التركيب على التوازي كنلاحظوا عندنا او كتساوي 6 فولت، اي واحد كتساوي 6 فولت، اي جوج كتساوي 6 فولت. إذا ملي كيكون عندي التركيب على التوازي كيكون عندنا القياسات نفسها، كنقول نفس التوترات، يعني او كتساوي اي واحد كتساوي اي جوج. إذا نفس التوتر اللي كاين هنا اللي كاين هنا اللي كاين هنا. إذا نفس التوترات عندي جميع نقط الضرب، لأن هنا عندي تركيب على التوازي، تركيب على التوازي، تركيب على التوازي. إذا الفرق اللي كاين هو أن في التركيب على التوالي بالنسبة لشدة التيار كيكونوا متقايسين، بالنسبة للتوتر لا كتكون مجموع. في التركيب على التوازي كيتقلبوا، هنا كيرجع المجموع وهنا كيرجع لنا كيكونوا متقايسين جميع التوترات. في هذه الحالة هذه غنكون عملنا تلخيص ديال الدرس ديال قانون إضافية التوترات وقانون العقد، درسين في درس واحد. قلنا الدرس الأخير غنحاولوا نعملوه على شكل بحث للتلاميذ اللي عملوه في الديور ديالهم على شكل بحث. غنشوفوا واحد مجموعة من النقط اللي غنقولها دابا. إذا عندنا أول حاجة هاد الدرس هذا خصو يكون مراجع مزيان وفهمو مزيان. كنتمنى تفهموا هادشي اللي درت. بالنسبة للدرس الأخير هو أخطار التيار الكهربائي على صحة الإنسان. إذا لي دونجي دو كورون إلكتريك. إذا خصنا نشوفوا هاي أخطار التيار الكهربائي اللي هو الدرس الأخير في السنة. أخطار التيار الكهربائي خصنا نشوفوا نبحثوا على هاد النقاط هادو مهمين. الدارة القصيرة، الكور سيركوي، الدارة القصيرة، الكور سيركوي. خصنا نبحثوا كذلك على البحث عن العطب، البحث عن العطب أو العطل، يعني الخطأ، خلل كهربائي. Cherche une panne dans un circuit électrique.
électrique. واخيرا غنشوفوا اخطار التيار على الانسان الكهربائي على الانسان. اذا لو دونجي دو كورون الكتريك دو كورون الكتريك. كنتمنى من كل تلميذ يقوم بهذا البحث اللي هو الدرس الاخير في السنه، يقوم بهذا البحث هذا حول اخطار التيار الكهربائي في المنزل وعلى صحه الانسان. فهم؟ نلقاو في فيديو جديد.